بسم الله واللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ترند كيك زينب، في كيكة كده، في شيف أجنبية عملت كيك يا جماعة. وكل الشيفات، كل ما افتح أي حاجة يوتيوب فيس كل حاجة الاقي كل الشيفات عندنا عاملين الوصفة. وطبعا الوصفة زي ما انتوا شايفين كده شكلها بيحكي عنها. انا عايزه اقول حاجه، في شيفات يعني الواحد كان بيتابعهم، وكان الواحد معتقد ان عندهم مصداقيه وكده، وطالعه تمدح في الكيك وعمري ما عملت زيها وعمري وعمري وعمري. وفي ناس ثابته على موقفها ورأيها صراحه يحترم، وعملوا الكيك وقالوا ان هي فشلت معاهم. وهنشوف مع بعض احنا هنعمل الكيك ده ازاي. ويا جماعه اللي يعمل وصفه وتفشل منه يا ريت يطلع يقول للناس وما يضحكش عليهم، لانه زي ما انتم شايفين كل المقادير غاليه ومش مستاهله. يعني قد ايه اللي بتعمل صينيه كيكه بتكلفها كام دلوقتي عشان حد يعملها يوصف فيها، بتاخدها منك ثقه، فادي لها المضمون والخلاصه. الكيكه عباره عن ايه؟ بتجيب برتقانتين، صاحبه الوصفه الاصليه بتجيب برتقانتين وبتقطعهم، تشيل منهم البوز والبذر، لو في بذر في البرتقان طبعا بعد ما تغسليهم كويس جدا. والكيك طبعا من غير هي عاملاه من غير لبن. تمام. جابت البرتقانتين قطعتهم كده، طبعا صاحبة الوصفة الأصلية هتعملها بالهاند بلندر. طيب هنمشي خطوة خطوة ونشوف الدنيا هتمشي معانا ازاي، وهتبقى طالعة معانا النتيجة ازاي. طبعا اللي يعتقد للوهلة الأولى بيتهيأ له إن هي هتنجح معاه. بعد ما جبنا البرتقان وقطعناه بنفس طريقة التقطيع اللي هي قطعت بيها، انا مش زعلانه من الشيف دي، ان هي عملت الوصفه دي اجنبيه بقى، وعندهم الافران بتاعتهم وبتضيف محسنات خبز بطريقه معينه غيرنا هنا. قطعنا البرتقال بنفس الطريقه، وبعدين حطت على الوصفه نص كوبايه سكر او زياده سكر شويه، فانا قللت سكر شويه، السكر مش هيفرق، مش موضوعنا هو السكر. ماشي. نيجي بقى زي ما هي ضربتها بالهاند بلندر. طيب الهاند بلندر اولا مش هيفرم الكلام ده. اول حاجه الهاند بلندر، الحاجات قعدت السكر يطير يمين وشمال، لو كنا كملنا الضرب بالهاند بلندر كانت الدنيا اتدمرت وباظت. وبرده مش هيفرم بطريقه الفرم العاديه، هيسيبها لك فيها قطع صغيره. فاتنقلنا من الهاند بلندر، فانسب حاجه كان نضرب بيها هنا ان احنا نضرب بالخلاط العادي. وطبعا لان الخلاط العادي كالعاده بايظ، فهنضرب باي وسيله ضرب عندك بقى، اضربي بكبه، اضربي بخلاطك العادي، لكن الهاند بلندر في الوصفه مش هينفع. ده اول حاجه عملتها اللي عملت الوصفه او اللي بيقلدوها وراها مش مظبوط. نقلنا هنا للكبه. طيب هنقعد نفرم شويه محترمين عشان نفتت البرتقال بتاعنا اللي بقشره والالياف بتاعته. اضربي بقى لما يعني ايه، اضربي لك 5 ولا 7 دقايق استهلاك في الكهرباء، دي اول حاجه. يبقى احنا حطينا هنا 3 برتقانتين غسلناهم حلو وقطعناهم، وحطينا عليهم نص كوبايه سكر. طب هنا بقى هننخل كوبايتين دقيق. تمام. بعد كوبايتين الدقيق هنحط عليهم ذره ملح. لازم الدقيق بتاعنا يتنخل يا جماعه، عشان اعزكم الله بيبقى فيه اي حاجه يعني تراب، حاجه مش مظبوطه في الدقيق، عشان يدخل له كمان هواء ونفرغه كده. في اي وصفه في اي حاجه بتعمليها لازم تنخلي الدقيق ده، كده معلومه على الماشي، وطبعا كلكم اساتذه وعلى عيني وراسي وعارفينها. طب بعد كده ضفنا 3 بيضات. 3 بيضات يا شيفات، البيضه ب6 جنيه، يعني ب18 جنيه بس 3 بيضات. وضفنا نص كوبايه زيت، زيت كريستال نص الكوبايه دي، شوفي بكام لوحديها بقى مش عارفه. ماشي. وبعد كده هندهن الصينيه بتاعتنا، ندهنها زيت، نبطنها كده بالزيت زي ما هم عملوا بالظبط. طب تيجي هنا انا الخليط كده لما حطيت الدقيق، ولو انا حطيت بالطريقه دي مش هتطلع اصلا من الفرن، يعني مش هتبقى حاجه ولا هترتفع سنتي حتى. فانا البديل بقى انا جودت دي من عندي، لكن هم يمكن هم عملوا حاجه تاني. حطيت انا هنا ميه مغليه على نفس طريقه الكيكه اللي بتنجح معايا كل مره، عشان ان هي ترتفع وما تتكتمش معايا. وبعدين حطيت بيكنج باودر في اخر مرحله، وحطيت الخل.
هي الخطأ في ايه؟ الخطأ ان انا افرم البرتقان، الالياف بتاعه البرتقان ما بتخليش الكيك معاكي آم، تنشف من جوه. الكيك بتفضل طريه. انا لو عايزه اقولك ان الكيك دي قعدت في الفرن حوالي 35 دقيقه، فتحت عليها، وبعد 35 دقيقه فتحت بالسكينه كده ابص الاقيها معجنه. هنا حطيتها، حاولي تسويها، تخبطي الصينيه كام خبطه على الرخامه كده، والفرن بتاعنا طبعا شغال بقاله 5 دقايق ولا حاجه. حطها على الرف اللي في النص. هنا بعد 35 دقيقه طلعت بالشكل ده. طيب نحط السكينه، هنلاقيها لسه فيها زي معجنه. طب نرجعها الفرن كمان تاني 10 دقايق ونشغل لها الشوايه من فوق، وحاولي تقلبيها بقى، مش راضيه تتقلب اصلا. سخنت الحته اللي معايا دي ميه سخنه عشان ترضى تنزل. نزل كده جزء، واتبقى كمان جزء في الصينيه. وطبعا يعني هي لما تبرد شويه الى حد ما ممكن، يعني ممكن ناكلها. بس ليه يا جماعه تنصحوا الناس بحاجه هي اساسا مش مظبوطه؟ الترند اهو، كيك زينب ما تعملوهوش عشان مكلف ومش مظبوط. ومع السلامه.